أيها النخل الخرافي استفق، قد غدونا غرباء وغدا البحر شقاء، وغدا العالم في أعيننا محض التقاء. أنت يا نخل بلادي ها هم الآن نسوك، وغدا عالمهم محض خرافة وبيوتا من حجر، فلذا عاثت أيادي الغرباء. أنت يا نخل بلادي غدا الساعة تأتي، حينها تلعنهم كل عصافير البلاد وطيور البحر والأسماك والظل وليل الذكريات. من قصيدة انتهاء عصر النخيل للشهيد سعيد العويناتي. وما زال للشعر مكان في أمسيتنا، نستمع الآن لشعر الأستاذ سيد أحمد العلوي، فليتفضل مشكورة. بلادي تلبس الأكفان قسرا وتشهر روحها ضد السلاح، ترى أبناءها صرعى فتحنو تضم عليهم طرف الجناح، تخبئ دمعها حرصا وتدري بأن العين تمضي بالنياح، وتطلب من جنان الحق وردا تهربه ليزهر في الصباح. من منا يدرك الموت حقا؟ حاولت أن أؤبن الشهداء بنص فلم أجد الكلمات، لكنني أدركت حينها أنهم لم يكونوا يدمنوا فكرة الموت كما يحلو للبعض أن يصورهم. لو كان لهم الخيار لعاشوا حتى يهرمون ويروا أحبتهم يكبرون أمام أعينهم، لكنه القدر، هو القدر الذي وضعهم أمام مفترق الحياة، فكان لابد أن يختاروا. لذلك نحن هنا اليوم لنذكرهم، لنتذكرهم ونقف بين أيديهم. النصوص التالية ستكون على لسان الشهداء بشكل عام أو على لسان الشهيد. أرخيت جفني على الآلام يا وطني، أرخيت جفني على الآلام يا وطني، ورحت أسرح بين الهم والمحن. لم أنبئ الغيم عن غايات قافيتي، وقد أتيت وعين الشعب تحملني. آت وفي خافقي آلاف أسئلة، شردت في طيها الآهات من بدني. ما لي أراك، ما لي أراك، ونصف القلب عاصفة ونصفه طافح بالحقد والفتن. ما لي أراك وقد ضاعت هويتنا، مشردين نجوب الدرب في شجني. هذا عتابي لم أذرف بقيته، خوفا عليك من الأوجاع والوهن. الدمع قصتي الأولى وآخرها، فصل أبوح به من داخل الكفن. برد الشتاء، برد الشتاء يذوب عن قلبي، فتفضحني إلى الأحياء شمس أنجبت من عمق موتي. لم تزل تأبى الغروب ولم تزل تأبى الشروق، تعلقت فوق السماء تشير للأرض العبوس بأن تحلي بابتسام. إنني رغم المآسي أكره الوجه الوجوم، وتعانقي والصبر صنوان كموج البحر يحتضن السفينة إذ يؤرجحها شمالا أو يمينا. صوت الحقيقة مر يختبر الظنون، ويدوزن الأوجاع أنغاما تغازل في دواخلنا الموسيقى واللحون. ما زال في الأفق الكئيب هناك متسع لكل المتعبين، ليضمهم من بعد أن كانوا مع الوطن القصي مؤجلين. ويدوزن ويربت الأمل القديم على سنين العمر، ينشد قائلا انفض غبار الدرب وامض معاندا، لا بد تحملك المسافة نحو أوطان النجوم. راهنت مرات على أن الخلود مآل كل الذكريات، لكن هو النسيان لعنة ما تفشى في مذ ألوى أبونا يقطف الحلم المحرم تحت أفياء الجنان.
لو أنه شرب اليقين قناعة لم يغره شبق لتلك المغريات، لو أنه ألقى بناظره وفكر لارتأى بعض من الأحلام، لم تحتج لأن تبقى معلقة على شجر بعيد، بعض من الجنات لم تحتج إلى حجب الغيوم. أواه لو كانوا جميعا يعلمون، أواه لو كانوا جميعا يعلمون كم أسرفوا من عمرهم وهم يجارون الحياة ويحملون جراحها، كم أنها قد أثقلت لغة الهيام فأصبحت لغة هلام، كم أنها قتلت على أعتاب لقيانا مراسيل الغرام، كم أنها جهلت بأننا دائما في الحب نسقط للأمام. أواه لو كانوا جميعا يعلمون كم طرزت تلك الحياة على شغاف القلب تمتمة المنون، وهناك حيث قميص يوسف ما يزال يطبب الباكين من غدر الزمان، يقول لا بأس لا بأس استغل الدمع في سقي الورود لتزهر الأرض اليباب، هيا تعالوا ننسج الآهات ثوبا كي يقين البرد في فصل الشتاء، ولتنشدوا للشمس للدفء المصاحب لا لهرطقة الضياء. أما أنا سيظل في الحب يختار الشقاء، وتركت للناس التورد والتودد والعناق، هي هذه الدنيا تدور ولا ندور، فاحمل من الذكرى الجميلة ما تشاء، وانقش على صدر السماوات البعيدة ما تروم، لا بد تحملك المسافة نحو أوطان النجوم، هيا ابتسم إني برغم الحزن أكره أن أرى فيك الوجوم. وشكرا.